تخيل معايا واحد السيناريو كيتعاود بزاف. الوالد توفى وخلى دار فيها 4 ديال الورثه. واحد من الاخوه دخل سكن فيها وقال هادي راه دار باه وانا غنبقى فيها. دازت سنه جوج 5 وحتى 10 ديال السنين كامله هو ساكن فابور وبالمجان، وانت كوارث ممنوع حتى تدخل تزور نصيبك. السؤال اللي كيطرحوه اي مواطن في هذا الموقف: واش القانون كيعتبر هذا الشيء عادي وطبيعي غير حيت هو خونا، ولا عندك الحق الدائم باش تطالب بفلوس الكراء ديال هاد السنوات كامله اللي دازت؟ الجواب غادي يفاجئ بزاف ديال الناس، لان القانون كيعطي حلول قويه وفعاله، ولكن بشرط تعرف شنو دير وفاش ديرو. في هذا الفيديو غادي نعطيك الشرح المبسط والحل القانوني خطوه بخطوه باش تعرف حقك وتعرف كيفاش تدافع عليه بلا ما تضيع وقتك في المحاكم. قبل ما ندخلوا في التفاصيل ونشرحوا المساطير القانونيه بدارجه بسيطه، دير اشتراك في القناه، خلي اعجاب الفيديو باش يوصل للناس اخرين محتاجين ليه، وكتب لنا سؤالك في التعليقات لتحت حيت غادي نجاوبوا عليه في الفيديو الجاي ان شاء الله. حنا هنا باش نوقفوا معاك، ندعموك ونبسطوا لك القانون باش تفهموا بكل سهوله، بحال الا كنشرحوا لواحد من العائله ديالنا. اجي دابا نفهموا المحور الاول: شكون بالضبط اللي عنده الحق يستغل هذا العقار المشترك؟ ملي كيتوفى الاب او الام، العقار كيدخل في واحد الحاله قانونيه معروفه سميتها الملكيه على الشياع. شنو كيعني هذا المفهوم ديال الشياع على المواطن العادي؟ كيعني ان كل وريث كيملك حصه محدده في ذاك العقار، ولكن حتى واحد من دوك الورثه ما كيملك الدار كامله بوحده بصفه فرديه. جميع الورثه عندهم نفس الحقوق بحال بقوه القانون. المشكل الكبير كيبدا ملي كيوقع خلط عند الناس بين جوج ديال الحوايج مهمه جدا: السكن بتسامح من باقي الورثه، والاستيلاء على العقار وحرمان الاخرين من الحق ديالهم. التسامح العائلي يعني ملي كتخليو خوكم يسكن حيت ما عندوش، هذا تصرف زوين وكيدل على التضامن، ولكن خاصك تفهم مزيان ان هذا التسامح لا يعني ابدا التنازل النهائي عن الحقوق ديالكم. باش نزيد نوضح لك الفكره نعطيك امثله منتشره: اخ ساكن بوحدو في الدار وكيتصرف بحال الا العقار ديالو بوحدو، او اخت كتستغل المحل التجاري ديال الارث ودايره فيه مشروع وما كتعطي حتى ريال لباقي الورثه اللي معاها في الشياع. كاين عاوتاني وريث كيكري الدار لشي شخص براني وكيشد فلوس الكرا بوحدو كل شهر وتيقول لكم ما كاين والو. او الاسوأ، وريث كيبدل الكوالون ديال الباب وكيمنع الاخرين من الدخول كاع. كاين اللي غادي يسولني ويقول: ولكن شنو يوقع ملي هذا التسامح العائلي كيسالي؟ ملي كتقول ليه جلس معنا للطابله بغينا حقنا وكيرفض، هنا كيسالي التسامح وكيبدا التطبيق الصارم ديال القانون. هنا كندخلوا للمحور الثاني، وهو الاجراءات القانونيه خطوه بخطوه باش تسترجع حقك. المرحله الاولى والمهمه بزاف واللي الاغلبيه كيغفلوا عليها هي توجيه انذار رسمي ومكتوب للوريث المستغل. علاش هذا الانذار مهم؟ حيت هو اللي كينهي ديك حاله التسامح. مجرد ما كيتوصل بالانذار عن طريق مفوض قضائي، كيصبح الاستمرار ديالو في الدار بدون موافقه صريحه من باقي الورثه غير مبرر قانونيا، ومن ديك اللحظه كيبدا يتحسب عليه الكرا. المرحله الثانيه الى رفض الخروج، هنا القانون كيعطيك عده حلول والمحكمه كتشوف كل ملف على حساب الظروف ديالو. الحل الاول هو دعوى القسمه، هادشي الا كان العقار كبير وقابل للقسمه، المحكمه كتقسم وكل واحد كياخذ حقه. الحل الثاني هو بيع العقار في المزاد العلني الى تعذرت القسمه، يعني الا كانت الدار صغيره وما يمكنش تقسم هندسيا، المحكمه كتامر بالبيع وكل واحد كيجد فلوسه. الحل الثالث كاين دعوى الافراغ، وهذه كتكون عند توفر شروطها القانونيه الدقيقه. والحل الرابع وهو اللي بغيتك تركز معايا فيه مزيان حيت هو اللي كيقلب الموازين، هو دعوى التعويض عن الحرمان من الانتفاع. فهذا الحل الرابع كيبان واحد المفهوم قانوني مهم بزاف سميتو اجر المثل. شنو هو اجر المثل؟ خليني نشرحه لك بطريقه بسيطه جدا. القانون كيشوف شحال كانت غادي تكري هذه الدار لو كانت معروضه للكراء للعموم في ذاك الحي، وكيحسب التعويض المستحق لك والباقيين على هذا الاساس. نعطيك مثال بالارقام باش تفهم مزيان. الا كانت الدار كتسوى في السوق 3 ديال الالاف درهم للكراء في الشهر الواحد وهو جالس فيها بوحدو، راه من حقكم تطالبوا بنصيبكم من ديك 3 الالاف درهم على كل شهر داز من نهار صفتوا ليه الانظار او من نهار تبت فيه الاستغلال الحصري. الا دازت سنه راه كنهضروا على 36 الف درهم. دابا ندوزو للمحور الثالث: اخطر الدفوع والاعذار اللي كيستعملها الوريث المستغل قدام القاضي باش يبرر البقاء ديالو. وهنا كيوقع الخطا الكبير عند بزاف ديال الناس. الدفع الاول كيجي الاخ كيقول للمحكمه: انا راه صرفت ملايين صحيحه على الاصلاح ديال هاد الدار. هنا المحكمه كتكون ذكيه وكتفرق بين الاصلاحات الضروريه اللي حافظات على الدار من الانهيار، وهذه ممكن يطالب بالتعويض عليها، وبين التحسينات الاختياريه
والكماليات بحال الجبس والتزليج هادو ما كيعطيوش الحق يحتكر الدار. الدفع الثاني كيقول انا اللي كنت كنخلص الضريبه على السكن لسنوات طويله. الدفع الثالث كيقول انا اللي كنت كنخلص فواتير الماء والضوء. والدفع الرابع كيقول انا اللي جلست وحافظت على الدار. بغيت نطمع نكون وقف في صفك ونقول لك باللي كل هاد الامور اللي كيقول لا تعطيه تلقائيا حق احتكار العقار الى الابد. المحكمه كتميز بوضوح كبير بين المصاريف اللي يمكن يثبتها بالفواتير ويطالب بها، وبين التعويض المستحق لباقي الورثه بسبب حرمانهم من استغلال الحق المالي. يعني يقدر يطالب بمصرف في الحوايج الضروريه، ولكن في المقابل غادي يخلص لكم التعويض على الاستغلال، وغالبا التعويض اللي كيتحكم به كيكون كبر بكثير من دوك المصاريف اللي خسر. وصلنا للمحور الرابع والسر القانوني اللي كيغير موازين القوه. الوارد المستغل اللي كيكون مطمئن طول دوك السنوات وكيصحاب راسو في مأمن حيت ساكن ومستقر، ولكن كيوقع ليه اكبر صدمه ملي كيعرف انه ممكن يخلص تعويض مالي كبير بزاف لباقي الورثه. كيفاش كيتم التقدير ديال هذا الاجر المثل؟ المحكمه غالبا كتعتمد خبره، يعني كتعين خبير عقاري محلف كيمشي للدار كيشوف الموقع والحاله ديالها وكيحدد قيمه الكراء الحقيقيه في السوق، والمحكمه كتحكم بهذا المبلغ. وبما ان مده المطالبه كتخضع للقواعد القانونيه المطبقه على كل حاله، داكشي علاش كنقول لك يجب عدم التاخر في استشاره محامي باش ما يضيعش حقك بالتقادم وتضيع فلوسك. الاثر ديال هذا الاجراء كيكون قوي وفعال بزاف. المبالغ اللي كيتحكم بها قد تصبح مرتفعه جدا. تخيل معايا تعويض ديال 5 أو 7 ديال السنوات ديال الكراء المتراكم. هنا غالبا كيبدا التفاوض الحقيقي. ملي كيشوف الاخ راسو غادي يخلص الملايين، القسمه كتصبح اسهل، والبيع بالتراضي كيصبح هو الحل الافضل ليه باش يفك المشكل ويخرج باقل الاضرار. كثير من النزاعات العائليه اللي بقات معطله سنين كتنتهي وتتحل بمجرد الاحساس بالمسؤوليه الماليه، وان القانون ما كيرحمش اللي كيستغل حقوق الناس بالمجان. كاينين اخطاء شائعه كيوقعوا فيها الورثه، بغيتك ترد بالك منها. اولا، ترك الاخ يستغل العقار لسنوات طويله دون اي اجراء قانوني، هادشي كيخليه كيعتقد عنده حق مكتسب. ثانيا، الاكتفاء بالكلام الشفهي في المطالبه بالحقوق. القانون كيعترف بالوثائق وماشي بالهضره. ثالثا، عدم توثيق الاعتراض وعدم توجيه انذار قانوني مكتوب. رابعا، الاعتقاد ان الاخ لا يمكن مقاضاته لانه من العائله، وهذا تفكير غلط. واخيرا، الانتظار حتى تعقد الوضعيه وتكثر المشاكل وتولي عداوه كبيره بين الخوت. خذ هاد النصائح العمليه بحال اللي كنهضر مع خويا ولا اختي. احتفظ بكل الوثائق اللي عندك. وثق حال هاد العقار كيفاش داير بالصور او بمفوض قضائي. راسل الوارث كتابه باش يكون عندك اثبات قاطع نهار توقف قدام القاضي. ما تفيرميه حتى على اتفاق، خصوصا في التنازلات، من دون ما تفهم الاثار ديالو المستقبليه. حاول الصلح اولا اذا كان ممكن. دخلوا العائله والناس الكبار باش تحلوا المشكل وديا وتصلوا الرحم. ولكن اذا استمر النزاع والتعنت، استشير محاميا قبل ما تاخذ اي خطوه قضائيه باش تمشي في طريق صحيه ومضمونه 100%. وصلنا للخاتمه ديال هذا الفيديو، بغيت نختم برساله قويه تعقل عليها. كون خوك ساكن في الدار الارث بوحدو ما كيعنيش ابدا انه يقدر يحربك من حقك. القانون المغربي كيحمي جميع الورثه بدون استثناء، وكيمنح لك وسائل قانونيه قويه باش توقف هذا الاستغلال المجاني وتطالب بحقك بكل شجاعه، سواء عبر القسمه او التعويض على الحرمان بالانتفاع او اي اجراء قانوني مناسب حسب ظروف الملف ديالك. حقك محفوظ ومضمون الا عرفتي كيفاش طالب به وما سكتيش عليه. في الاخير كنبغي نسولك، واش سبق وقع عليك او لشي واحد كتعرف هذا النوع ديال النزاعات العائليه بسبب الارث؟ شارك التجربه ديالك في التعليقات لتحت باش نستافدوا كاملين. وما تنساش تشترك في القناه وتبارطاجي هذا الفيديو مع العائله والاصدقاء باش توصل هذه المعلومات وتكون سبب في مساعده الناس اخرين ضايعين لهم حقوقهم. شكرا حيت بقيتي من حتى لهذه اللحظه، ونشوفكم في الفيديو الجاي.